سمحوا لي عيطوا لي في التليفون. قلت لك علاش عمي تبون دار هذاك تاع كيما اللحم المستورد ب 120 mille باش يطيح الاسوام، باش هادو يفطنوا. وانا ماذا بيا كيما par exemple عيد الكبير يجيبوا الكباش من الاسترالي ولا مانيش عارف من يجيبوهم، tu vas voir يجيبوا الكبش par exemple ب 4 ملايين. هادوك صحاب العلف هنا اللي سنيهم طايحين ويقول لك العلف ما العلف، واش يهبطوا بالسيف عليهم، يهبطوا الاسوام parce que sinon يقعدوا ياكلوهم هما، فهمت؟ voilà même chose تانيك السردينه، دخلت الدولة دارت السردينه تاع تونس، c'est fait exprès باش هنايا يهبطوا les prix، sinon ياكلوها هما. السردينه اللي ما كناش ناكلوها حنا كيما قال لك كاع ما ندوهاش فيها حنا، اللي كانت بكري تاع tous les jours ولات حاجة de luxe. donc الدولة على بالها اش راها دير، راها تجيب هذا تستورد هادو كيما قال لك اللحوم المستورده هادو كيما تاع البريزيل وكلشي، كيما هذاك اللحم تاع البريزيل 120 mille، وهنا اللحم الاخر يدير 240 و même plus، فهمت؟ انا قلت لك même العيد ماذا بيا يجيبوا الخرفان تاع n'importe quelle بلاد، تاع السودان ولا عفسه ولا، فهمت؟ وبسومه طايحة بهكاك باش يطيحوا يكاسوا هادو الخباثه، هادو la mafia تاع les hausses de prix، خاطرش ils profitent مساكين de la faiblesse des gens، c'est des profiteurs، ما كيعرفوا عيد ما يعرفوا عواشير ما والو. او كيما دروك الخرفان كلش طايح، كون تروح تشري خروف تشريه ça va normal، زعما بسومه normal ولا شوية طالعه، mais كي يجي العيد يزيدوا يهبلوا يهبلوا، هيا من بعد يدخلها لك العلف ومنا وتططي وراني نعيا وراني كدا. سيدي كيما قال لك ما كان لا كان لا عيد لا مسلمين لا والو، ما فهمت؟ يشوفك دراهم، يشوفك حبات، ي profiter، surtout لا عارفك باللي راك محطم يزيد يحطمك. كاش قال مسكين صغيبي ما عندهش شكون يجي عندك ويقعد يساوم فيك ويقول لك نقصت لك وش، ها غير اللي ما عندهش مسكين، غير اللي محطم، غير اللي فهمت العفسة كيفاه، غير اللي محطم. اللي عنده الو السلام عليكم جيب لي خروف ولا جوج خرفان وفان هضره قليله. بصح اللي ما عندهش مسكين هو اللي تلقاه يشكي، تلقاه منا. فهذا normalement في العيد عواشير هي الناس اللي دير الخير وتلم الحسنات، حنا c'est tout le contraire. هاو كيما رمضان دروك كيما شفتو شوية بطاطا عاودت طلعت شوية، عاودت شوية، عاودت طاحت، فهمت؟ انا نهضر على البطاطا، ناكلوها مقلية، ناكلوها بطاطا، ناكلوها مرقه، ناكلوها سلاطه، ناكلوها في فهمت معقودة. donc هاد الخطرة طلعت 11000 12000 بزاف، prix تاعها normal، prix تاعها normal 5000 5000 5005 في ال moment اللي رانا فيه في 2024، ماشي ب 12000 double. عصابة تاع هادو تاع كيسموه تاع هذا، فهمت؟ c'est des profiteurs. هذه هي. قلت لكم تما درنا un petit tour بوخفاف، ودوك غادي نفوتو مدينة جديدة انا وتوفيق، درنا un petit tour مدينة جديدة. après مانيش عارف نطلعو بكري ولا تبان لي نولو بكري شوية بكري هكا باش نريحو parce que رمضان وكلش، فهمت؟ الشامية بالك نبداو غير عند ندوم تاع سيدي بلال، c'est la meilleure. OK on va voir. ال marché تاع الحمري vraiment marché sympathique، الحوت الخضر واش كاين ما شاء الله. توفيق والشيبس حليتها كاع، هيا كل غير بشوية. طقس دروك راها 11، كي تخرج قلت لكم غير شوية تاع الشمس يقلع داك الحمام، تعاود كنت دروك تخرج دروك ما كانش غايمه، قبيلة كانت شوية الحية مغيمه، غير تتغيم شوية يعاود يبرد الحال. mais زعما ça va الحمد لله يا ربي، زعما الحال شباب. ما رمضان ما بقى له والو، ها هو فات كلشي يفوت و tout passe، راك فاهم العفسة كيفاه. كلشي يفوت. هو شهر وفات والعام يفوت وكلشي يفوت، الدنيا فايته هادي. واحد يكثر الخير surtout في هذا الشهر الفضيل. OK، الناس اللي ما عندهمش واحد سيدي الخير على اللي يقدر، راك فاهم نفسك كيفاه. وكان كيما قال لك غير بحاجة قليله، كل واحد على حسابه، سيدي الخير على حسابه. طريق la faïence من فترة كبيرة ملهيها، شفت faïence منا faïence ملهيه. رفد البوسه، رفدها، شي قلنا ما تقيش في الارض، رفدها، رفد، شوف رفدها. اييه دروك ديرها، نديروها في جيبك، ديرها في جيبك، كي نقوم الزبالة نقيسوها هكاك باش يتعلم. واه باش قلنا ما نقيسوش الاوساخ في الارض. توفيق هات شو ندسها انا في جيبي، هات هايا هكاك باش يتعلم، فهمت؟ هي زعما راه متعلم غير كيفاش ماشي راه غالبه رمضان. توفيق هاي نديروها في جيوبنا. توفيق في المزبله نعطيها لك، قيسها في المزبله باش يتعلم. تشرب الماء؟ ها؟ لا. كنا غادي نخرجوا نديرو un petit tour في مدينة جديدة. ايوا ومن بعد راكم معانا les DZ، راكم تحوسوا معانا مدينة وهران. des fois ندير لكم جولة خفيفة، des fois جولة طويلة، ça dépend كل خطره وكيفاش. دينا ال fraise ثانيك مليحة، فرازه 15000 la boîte، راهم غير 20000 و 25000. بروكولي ثاني ça va شوية، بروكولي شوية عاود هود 25000 مليحة، ديت راس moyen 12000. رمضان في ال début تاع رمضان قلعوا ولاو يبيعوا 37000 35000، فهمت؟ انا نبغيهم salade، انا عندي la salade frisée، les anchois، الزيتونه باقي لي داك اللي شريته وشلحاته اخته وملحاته، تامنوني والله العلي العظيم. شوف الزيتون كي يكون naturel غير دير لها هكا كيتبزط، ما طايب لا في الدواء لا كسمو لا يحزنون، غير في الليم، كشور الليم وكشور التشين يعطوه واحد اللذة والماء والملح à la fin، ماشي مالح مالح تاع فهمت؟ vraiment naturel. خطره جاية خطره شريت 10 كيلو، انا نفوت بها toujours، نفوت بها رمضان. وراه باقي لي يعني مديت تانيك في سبيل الله، mais la prochaine fois نشري plus. هاد العام كيما شفتو كنتو معايا اللي كانوا معايا les DZ، ما كانش كاين بزاف الزيتون، خاطرش ما كانتش كاينه امطار تام à la fin. روح شنو نقطعو مادام حي راه كنا غادي نروحو مدينة جديدة. الزيتون y a pas mieux ديرة وحدك باش تعرف بلي راك تضرب زيتون naturel، ما فيش.